Welcome to Acquire Arabic by Listening. In this video we will learn Arabic alphabet with diacritics. If you like the video, please subscribe, share and like. Let's get started. ب بطة بو بومة بي بطيخة ب بطة بو بومة بي بطيخة ف فرس في فجل فو فستان ف فرس في فجل فو فستان ماء مراوح مي مرآة مو مفكرة ما مراوح مي مرآة مو مفكرة و وردة و وجوه وي وسام و وردة و وجوه وي وسام شكرا لمشاهدتكم.